السلام عليكم. تحميل برنامج ال PuTTY وبرنامج ال WinSCP. طبعا جاي ارفع هذا، واحدة ما مكمل رفع. من يكمل رفع تنزلون على ال MediaFire، تفتحه. هاي ملف التحميل، هذا ال PuTTY 64 وال WinSCP هذا. طبعا ال PuTTY 64، اللي بده 32 يفتح هذا. هاي كاتب، يعني خاف واحد هيجي ينسخ هذا الرابط الموقع، يدخل الموقع ويحمل. هو يعني تحميلها مو صعب. هاي ال PuTTY اصدارات تظل. طبعا هسه انا عندي مشكلة بالنت، ما يحمل، جاي يرفع ضعيف هذا الرفع. طبعا من هنا دور على ال download، من هنا متى يطلع البت شو اسمه 32. طبعا المقطع هذا صغير، يعني ان شاء الله عجبكم رابط تحميل البرامج. طبعا هذا ما افتح الرابط. طبعا صورت شلون تسوي البوتات مال ال music، وصلت على النص وقف، فهذا البرنامج مال PuTTY يعلق. هاي ما تفتح، تبقى هيجي، يقولك connection ناقص. لازم اطفي الحاسب واشعلها، كل ما اطفيها واشعلها تصير مشكلة، وهمين هيجي لو اصلا يبقى معلق، فجاي يدمرني. بس احاول يعني اكمل الشرح، هو موجود هسه نص الشرح. وتصورت انا طبعا هذا المقطع قبل هذا يعني مال ال WinSCP وال PuTTY، بس ما قدرت يعني اكمله بسبب ال PuTTY. طبعا لهنا وصلنا نهاية الحلقة، وشكرا.